هذه انا اول سؤال جاي، هو واد هذايا ولا ماء وناس مفرت ولا ماء المطر؟ خلته البلدية وما ما صلحتوش، خلته كاك. بداو على اساس باش يعملوا كياس، حلته البلدية خاطر هما هذه كانت من الموامر اللي هنا باعوهم، بعد طلع كياس حلته وخلته كما هكا ولا مصب الفضلات ومجمع المياه الراكده، فهمت الله، ومجمع l'ONAS. l'ONAS يجيب الكل يصب لنا ومياه المطر الكل تتكدس لنا، لا عاد نجموا نعيشوا صغيرات، فهمت الله. لا عندنا زاد ONAS احنا في الحومه هذه ما عندناش ONAS. مشينا قدمنا demande، طلبوا علينا برشا فلوس، طلبوا علينا الواحد كل مواطن 1,700,000 comptant، وعذاب شديد. عايشين اقسم بالله عبارة لنا في تونس. هاك قريبه pourtant. مش معناها صحيا ماهوش، لا صحيا مش صحيا والله العظيم. الواحد اللي خايف على صغار، عنده 4 صغار الواحد خايف عليه. صدقني الوضعية كارثية كارثية للغاية. ما لقينا حتى حل، ما عنا لقينا كيفاش ندخلوا، صرفنا جبنا فرشنا الكياس بالتربه، سوينا بالتراكس، قدينا ديما الفضلات غالبه، الفضلات والمياه الامطار والمياه l'ONAS غالبه الوضعية. هذه حومه pourtant قريبه معناها من وسط البلاد، هاك تشوف المنصورة. هو ذي على اساس باش يعملوه كياس يا اخي، بعد تو هما خذوا décision على اساس كياس. انت en principe كي تاخذ décision تبدا déjà عارفوا معناها هذاك كياس. بعد جاوه مواطنين اللي فات قالوا مواطنين لا ماهوش كياس هذه ارضنا، معناها قصوا على الخدمة، زادوا حفروه، معناها زادوا خلوا. تو انت en principe باش تعمل كياس ماخذ décision déjà، عمل projet وعمل دراسة وعمل واد توا ملمومه فيه ماء واد ويزيد يجيب معاه في الماء l'ONAS. تو احنا عندنا صغيرات والله الشباب الكل ما نجمش نحلهم معناها من هنا، حاشاك حتى شباك معناها شبابك تصور انت معناها هذه ابسط حاجة، شوية هواء نتنفسوه، ما طالبين حتى شيء، معناها شوية هواء نقي نتنفسوه، ما فهمش. هاك تشوف معناها حاله كارثية. صدقني كي نطلع فوق السطح نشم في روايح حاشاك هذا يركب حتى l'hépatite ويركب. عندي صغيرات، انا عندي 4 صغار، والمترو ب 400 دينار لهنا، معناها قريبه هي على البحر. اقل مطره تولي كارثية، وخزك حاشاك يكبوا فيها في les poubelles ولات مصب. انت بديت في كياس كمل معناها، انت déjà كي تبدا déjà عندك معناها. مشيتوا البلدية، مشيتوا للتطهير، مشينا البلدية ما يسمعك حد سي ناجح، ما يسمعك حتى حد. معناها شبابكنا دي اقل مطره تولي حاله كارثية، حاشاك روايح تمرض هذه، تركب l'hépatite وتركب الامراض، وحنا عندنا صغيرات. باش نحكي لك.